الله الله يا ربي الله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. هذا يسمى يا مشاهد يا كريم بالاستشفاء العضلي. يلا، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، زيد، ستة، سبعة، شوش، هلا، أربعة، ستة، سبعة، زيد، ثمانية، تسعة، 10، 11، زيد، 12. بقى مزيان، بقى مزيان. تحية لخي الطاهرة وجماعتنا الزينة. 12، طا طا طا، 16، 13، طا، 19. جبد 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 مزيان. 13، 13، 13، 20. مزيان، بدل بدل بدل، يلا بدل بدل. ايوا، بسم الله، سير، بسم الله. واحد، اوقف اوقف اوقف، يضحكوا عليك. انا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، جميل، سير، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11. سير مزيان، جبد جبد مزيان، جبد. من بعد ما قطعنا 16 كيلو ما شاء الله. سير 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 سير، جبد. اوقف اوقف اوقف. هذا هنعاود من الاول وغنحسب 20. يلا زير راسك. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، زيد، 11، 12، 13، 13، 16، 16، 14، 13، 13، 20. ما شاء الله، تبارك الله، الله أكبر، الله أكبر، جميل والله. حتى لا أنسى، والله لن أنساكم يا حلوين يا طيبين. عائلة حلال، عائلة حلال من هنا إلى مدينة البيضاء، شكرا لكم يا جميل يا جميل. واش تا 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 وليدات الحرارة وصاحبي، ولا تلقوا بأيدي أسئلة بحالك. هذا الشغل ديالي، هذا شغلي، هذا سميتو الاستشفاء العضلي. سير الله يرضى عليك. للاسف الشديد كنخصني السطح، كنخصني واحد القادوس نغلقوه. كتعرف ملي كنغلقوه كيصبح الفيضان عندي في السطح، والله العظيم. الله، جميل جميل. يا من مناخنا. الله الله الله، الحمد لله. وزوينة والله يا زوينة. هذا الدواء، هذا سميتو الدواء، ماشي الدواء اللي كيبيع لكم في ال pharmacie. سبحان الله العظيم. هادشي هادي شحال كنتي كتمشي عند الطبيب كتقول له دكتور الله يجازيك بخير، الولد ديالي شوية ديال عنده شوية ديال السخانه ولدي. كتمشي عند الدكتور العيادة ديالو كتقول له دكتور الولد ديالي في هاد الصباح تزادت فيه السخانه بزاف. اش كيدير لك الدكتور؟ كيكتب لك الدواء، كيقول لك شوف الله يرضى عليك ما تشملوش الدواء دابا، سير دابا وشوف الحالة ديالو، الا تزادت عليه الحالة ديالو هل يمكن لك تشري الدواء. اما الا بقى غير يعني ما كيامركش باش تشري الدواء مباشرة. الدواء هو اصلا هو فيه ليه، هذاك الدواء اللي تستعملوه هو فيه مشكل واضح. يعني على سبيل المثال مؤخرا عملت واحد الحادثة مع راسي، تقلبت بيا بيكالا في القمه الجبلية صار الحزين. شي 12 متر وانا هو كنتكركب في واحد الجبل. شافوني الاخوان في المنطقه، الله يجازيهم بخير، وناخذ الموقف ديالي وساعدوني وهزوني في المنطقه، وعلى راسهم المقدم ديالنا ديال ساكساك، الله يجازيه بخير. تم اتصلوا بالقائد ديال المنطقه، خصوصا ديال تاطافت، عفوا ديال عرباوه. والسيد القائد عرفني اثناء المحادثة مع القائد، قال له: واش الاخ عنده اللحيه؟ قال له: هذاك. تم جات l'ambulance، كنحيي السائق ديالها السي عبد الله. كي دخلني للحضاره قلت له: السي عبد الله، الله يرحم الوالدين، ديني الدار ديالنا، ديني الدار ديالنا. كان غادي بيا السبيطار، اش عندي ولد السبيطار، اش عندي ولد بالصبع نداوي هذاك المرضى اللي تما. قلت له: ديني للدار ديالنا. الله، الحمد لله، الحمد لله. هذا جزاء طبيعي من الرب ديالك. فهمتي؟ لا ما تبقاش تقول لي الفهامه ديالك ولا وسير بحالك. انا الجسد ديالي كنعرفو، فهمتي؟ ولات عندي به علاقه، كنعرفو مزيان حيت هو ديالي. بلا هذاك الشيء ديال التكنولوجيا ديالكم اللي وصلتوا ليها، انا كنعرفو شنو خصو، شنو كذا. الله، الحمد لله، الحمد لله. يلا ضربت واحد 16 كيلومتر، زوينة والطبيعة زيانت، خصوصا بهاد الريه. والله يرحمنا. وقبل ما نقولوا الله يرحمنا، اللهم لا تؤاخذنا بما يفعله السفهاء منا. والعيالات العيالات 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 في اي مكان. وكنحيي واحد الناس، واحد المنطقه، واحد الجماعة مباركة باقي محتفظنا بالمراه. شو سميت هذه المنطقه؟ هي منطقة حدوديه تقع جات بين فيديك وبين بوعرفه. شنو السمية ديالها؟ ايش. سلامي الحار لهؤلاء الناس الطيبين. دخلت يا مشاهدينا يا كرام على اهل هذه القرية او هذه المنطقة او هذه الجماعة على غفلة اهلها، والله وبالله وتالله ما رايت بنتا وما رايت امراة. ايش لا زالوا محافظين. جزاكم الله خيرا يا ناس ايش، دمتم في رعاية الله. هادو الدراهم كيهودوا وليدي، والدراهم هاد الدراهم والدراهم وليدي. سير، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، سبعة، الله يزيد، ستة، سير سير سير، والله سيوك، سبعة، ثمانية، الله، تسعة، 10. قدام هنا واحد، سي جوج، سي ثلاثة، أربعة، تسعة، سبعة، ثمانية، الله، تسعة، الله، 10، سي، الله يبارك، سي سي. ولا كيحمقني شي حاجة سميتها الجري. الاخوان تبارك الله عليكم، كنحييكم جميعا. الانسان يتهلا في راسو، فهمتي؟ تهلا في راسك وتهلا في دينك. اعظم نصيحة ننصح راسي ولك، الدين الدين. الله، وزوين. شوف شوف. جميل. يا الله، من عند ربي عندك هذا احسن ما في الدنيا. الله récupération. ولا هذاك ولا تنقو هذاك عند بلاصة اخرى جديده. هذا الدواء، هذا ولدي كيتكلم معاك بطل مجرب. كمل. صاحب الزمان واهله مستبصرا. كمل. وراى الامور بما تؤوب وتعقب. عاود. وراى الامور بما تؤوب وتعقب. يلا هنا هنا فرجة. الله، بسم الله. الله سير سير. دابا نديرو واحد. سير. الله الله الله. واش قلت دابا سيدي؟ وها برجلي، وها برجلي. قال لكم مسكينه عيات وعيات ما دير. شغل كنديرو ها برجلي، ها شو ها ها برجلي شغل كنديرو. ها ها هذا سطح الزوافريه. شوف كي داير شي سطح الزوافريه. الشغل ديال كنديرو ها برجلي يا بنتي. الله سنديرو ها برجلي، ها برجلي، ها برجلي، ها برجلي. شتي ها برجلي العمي. الله، الحمام كيوسخ لي السطح شويه، ولكن معليش. الله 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 الله. والنعمه النعمه هذه هي النعمه. الله يا النعمه وليدي، النعمه النعمه. الله يدومها يا ربي يا ربي. سهل. الله ها يا شو. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ولا تكون مسكينه عيات عيات ما ديرش شغالات عيات عيات مسكينه. غير مع الموظف ديالها ورئيس ديال الشركه هذه قالها كتقول له سمعت واطعت. ها علاش المشكل مع المدير في الشركه؟ عندنا المشكل مع اقرب الناس اليها. عيات عييتي واش دير كونجي. الله والنعمه هذه يا وليدي. الله الله الله. الله لا لا الصحة والقدرة. هذا واش عندك؟ لا لا بلاش. هذا واش عندك؟ دابا راه غنشرب الماء. دابا الماء غنشرب. واه شوف شوف الكالاكا. ها الكالاكا. يا ربي يا ربي يا ربي. واه جميل. يا ربي عطينا الشتا على حساب قواسنا. الله يا الجمال. الله نعمة نعمة. سبحان الله. أول حاجة باش بديت كنصلح السطح ديالي والدار ديالي، ما بغيت نصلح السكينة ديالي، أول حاجة فكرت فيها هي ال finition السطح. علاش؟ مثلا لو كانت عندي شي مرا هنا في الدار كتنطوي السطح مزيان وتسيقو مزيان. ملي كطيح الشتا هذاك الماء كنعبئوه، كنعمروه في شي خابيات، كنبقاو نستعملوه الشريب، كنشربوه. هذا سبحان الله الفكر وهذا les projets وهذا المشروع فكرت فيه قبل، سبحان الله العظيم، حيت هذا ماء من عند مولانا عندك. تقول لي شي ماء سيدي تعبئوا ولا الماء، واش الماء معلب في القراعي؟ قال لك ماء طبيعي. راه حنا راه اللعنة كتنزل على الكاذبين. الماء في القراعي داير له التاريخ، ها هو الطبيعي هو هذا. باش نصلحوا الاغلاط، ما ندوزوش المغالطات. الله réplication الاستشهاد. الله الله، شو هو؟ شو هذا؟ ما فيها شو كيف؟ شو معقول؟ اللعب ذاك التراوة والمتاوى. سوق سوق سوق. حبي هودي حبي أحبي هودي حبي أحبي أحبي. بسم الله، ها بسم الله، ها بسم الله، بسم الله. أحبي. واحد شحال واحد يعيب عليا، الماء اللي كيشرب هذوك السكيريه. واحد الفيديو في واحد المدينة حدانا، واحد خيتي سكرانه كيقولوا لها والله يعفو وخصها الحبس، خصها الحبس. هذوك هي حقوق المرأة، شي حقوق المرأة سكرانه. بسم الله بسم الله بسم الله. ها هو الطبيعي والو. الله، ها فيه شي شوية. ها ها بسم الله بسم الله. الله والفراش هادي. سير بحالك، سير بحالك، لا كنتي معقد سير بحالك اولدي، واطلب ربي العالمين يعطيك هاد الشخصية هاد عبد ربي. سير بحالك كنقول لك، سير بحالك، هذا دي نعمه من ربي، ربي ملكني اياها. سير بحالك. الله الحمد لله. الله يا رب، الله النعمة، النعمة هذه صح، النعمة هذه. الله الله الله. النعمة، النعمة. هذا راه سميتو الاستشفاء العضلي. كنتكلم معاك وسير عند الطبيب، واش بين الطبيب ولا نداويه؟ والله حتى نداويه. كنتكلم معاك، جيب لي الطبيب. بسم الله بسم الله. دابا هذاك الطبيب ديالنا النهار وما طال هو في العيادة من طلوع الشمس إلى غروبها. هذاك راه مرض السطر، أقسم بالله حتى مرض. هذاك الروتين وهذاك حتى هو خصو يهتم براسو، واش واضح ولا ما واضحش، ولا نزيد نفسر. المهم أنا دقيت واحد النقطة والله يجيب لي فهمني. والجريمة والمشكل كيف نهار اثنين، كيف نهار ثلاثة، كيف نهار أربعة، كيف نهار خميس، كيف نهار الجمعة، كيف نهار السبت. والنبي قال لك ولنفسك عليك حقا، وربي قال لك ولا تنسى نصيبك من الدنيا. نجيب لك الدليل من القران ومن السنه. اييه الله. قالت واحد المراه مسكينه الله يرحمها، ما عرفناش واش مسلمه باقا حيه، قالت لك لا دجاجه تقاقي، لا حمار يحرنط، لا بقرة تموك، ومشات هيك. يا الله النعمة، هذه النعمة وليدي يا جميل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يا ربي يا كريم يا رحمن يا رحيم، دوما نعمة وتحفظها من الزوال. ايوا ها ندوش مصير وعندك ماشي النعمة هذه. الله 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 الله. إيه طاقة جديدة تبارك الله، ما شاء الله. البنات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. بطل مجرب الله يرحم الوالدين. مالك يا عرب، مالك يا وليدي. الله النعمة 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 النعمة. بسم الله. هادي شحال هاد البويس كيحمقني النعاس في هاد البيت هذا، والله الا كيحمق تحمقني فيه الناس. بسم الله. الله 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 يا ربي. ها هو البويس ديالي مسكين، حالته حالة. كتدخل شوية د الماء هنايا. الله يا ربي، الله إلا النعمة النعمة النعمة. حمد جري البرد إن شاء الله. خاي علال بغيش الله يحفظك. القابول والو، سير بحالك سير بحالك سير بحالك سير بحالك. قال لك القابول والو، ليه زيد كثر. سير بحالك، كتبرد على قلبك ولا؟ سير بحالك سير سير بحالك اودي، انا نعقدك في حياتك. كان خصني نجيب لك الراطه دابا. يلا بحالنا، يلا يلا سير بحالك اولدي، مشي بحالك، امشي بحالك الصحي. قال لك القابول والو. سير بحالك سير باش تعرف هما المنافقين. ربي قال لك لا خفاو عليك، راه بلح القول تعرفوا. شوف واحد كيقول لك القابول والو، ولقى الوقت اللي كتب ليه التعليق. سير بحالك، شخص راسك ومشي بحالك مزيان. اذا خصنا نسدو الباب، نسدوها خاي ديالي. حطنا هذا هنا، عندك طيح. الله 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 يلا صحيت، سير ليه صافي مزيان. الله يا ربي الله، يا النعمة يا سد الله. الله يحفظك اخي واحد، شكرا. كتخلع على المصيبة والحمد لله. شي وما نخلعكش. ربي قال في القرآن، قال ترهبون به عدو الله وعدوكم. إذن الضوء طفينا ولا شوف طفينا الضوء؟ طفينا الحمد لله. يلا بحالنا، الله يتنخلعك بإذن الله. الله الله ربي، النعمة النعمة النعمة. الله ربي الله، إلا زوينة هادي. ضربنا 16 كيلومتر. الله ما نسيت والو ياك، ما عندي ما ننسى. بسم الله. هاني نعم اخي، انا نلبس حوايجي نولي ندوش عليا. ولبس حوايجي. الله، لا لا، عندنا اللياقة البدنيه، الحمد لله. وعندنا اش كيقولوا لها بعدا؟ اش كيقولوا لها هذيك؟ نسيت سميتها. اش كيقولوا لها؟ كيقولوا فيها المناعه. عندنا المناعة قويه، ولله الحمد. مزيان، هاك هاك. وهاد الشتا بدا تا هو تانا، ياك الحبيبه؟ ياك؟ هو الله يسمح لك. نجيب شي سخان ديال الماء، نجيب شي سخان. ها ماشي سخون، بارد، والله بارد. بسم الله، الله. هذا فين؟ هذا فين يصير؟ ها ها، فين يصير؟ بسم الله. الله. الله يخلف. الله يخلف، الله يجعل البركة. ها كان يعطينا ال finition، داكشي الحقيقي. الله الله. الإخوان، تبارك الله عليكم. جا الوقت اللي نقول لكم استودعكم الله الذي تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة. إلا كنعرفو اش كنديرو. وحدة كتقول لي حيوان خانز، تفو عليك، ديوتي، عفة الرجال. أمل، أمل قدوري، بلا ما نجاوبك. حيوان خانز، خانز. شكون اللي خانز؟ واش نتيا ولا انا؟ بلا من داك اللي دابا قول شكون اللي خانز، شكون اللي هز مع الخنز كثر، واش نتيا ولا انا؟ بغيت نزيد نشرم لك مزيان، ولكن معليش، انا ممتلكت كيف ما قال سيدنا النبي، لا تغضب، ما نغضبش. الإخوان، تبارك الله عليكم، يلا مع السلامة. الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.